انا كنت متردد ان استخدم هذا السلاح لانه هو سلاح مال منوب، بس انجبرت استخدمه بعد ما شفت كل الناس يستخدموه. فالعين بالعين والسن بالسن والبادي يظلم. فبالملخص سلاح ال double barrel اذا تواجهه راح تنمسح بنفس اللحظة، حرفيا بنفس اللحظة، يعني ماكو جزء ربع من الثانية. وهذا الشيء راح يجبرك انه تستخدم هذا السلاح على مود تصير بينك وبين ضدك عدالة. ال class اللي راح تستخدمه للسلاح هو هذا، راح تخلي ال Buck and Slugs هذا اكثر شيء broken لهذا السلاح. يعني تخيلوا طلقتين بطلقه واحدة، يعني طلق يكون للبعيد يصمت البعيد، وطلق للقريب اللي هو ينتشر. هو طلق ينتشر ويروح للبعيد بنفس الوقت، يعني holy shit، يعني ال shotgun تقدر تقتل بيه البعيد بكل سهولة. اما باقي الشغلات ما يحتاج اشرح لكم عنها لانه هي كلها sprint to fire speed على hip fire على شك شيء مفيد يعني لل double barrel. اما هسه اخليكم ويا game كامل استخدم سلاح ال double barrel ويا sniper. تخيلوا. والحلو بالموضوع ان انا شلت اكثر من نص ال server ونصهم يستعملون نفس السلاح اللي انا استخدمه، فهنا يبرز العقل وال IQ والحبشكلات هذه كلها. ومتاكد راح تتونسون كلش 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 هواي بهذا الفيديو. انصحك تجيب شيء تاكله وتشربه، وبطريقك تدوس على ال like وعلى ال subscribe بالغلط. اللي ما يعرفنا انا اسمي اليكس 19، تقدر تصيح لي اليكس. استعمل شنو استمتع كل الزلم باخر الفيديو. مع السلامة. يا الله العالمين، الله الله. لا خرب ليش تك؟ متعطش متعطش كلات ال shotgun خايسة. هذا ال game لازم تفوزه. تمام، شكرا جزيلا. والله بعدني ما باخذ ال loadout. تريد ال loadout ولا؟ خوش يلعب. جبته؟ قدامنا قدامنا، finish روحه. جماعته كلهم بعيدين. راح يجون رود ياخذون loadout. طلعوا. دبع دبع شو راح اشيل انا؟ هذا فوق كلش؟ لا قاعدة تعيده. صعب وراي صعب وراي. متى يطلع؟ جبته جبته. يا مو كلام جماعة حبيبي الغالي غير التنفس مالي. واحد جوانا. اي واحد جوان. بعد لا تعيده. بس ستة؟ لا عليك يلا مشولي. ما توقعتها مو؟ ما متوقع ما توقعتها مو؟ لك شنو ذبلي حرارية ها؟ واني قدمت لي قدام. واحد جاني. لوك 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 شباب. الو؟ متأكد؟ على الدرجة على الباب على الباب على الباب. هذا يبي هذا يبي جاك واحد لا على الباب من جنبك. الله خليه يجي. صوت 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 صوت. بعد لا تعيده يلا. خليه يجي صاحبك بزعلك. خرب يومك. شي انت وينها؟ شنو؟ الو؟ باع الصار هسه. What the fuck؟ لا ال timing خرافي. عمد بلعوا لعلكم تتقون وابتعدوا عن وجهي القذر. راح اطبس صاحبكم، راح اسوي له شيء الرباعي. وانا خير قتلوني. يقول هذا عراقي. خرب انش قد OP هذا السلاح. Oh my God man، this is insane والله. لا مستحيل، مستحيل اللي دي يصير. بس انزل، ما جبته مع الاسف. صاحبه جواي. لو لا مستحيل، لا مستحيل، مستحيل هذا السلاح. راح اجيب 30 كله شباب. لا سمعت قريب. بس تعيش. صوت واحد يدافع للثاني. Oh my God! What the hell is that man? مستحيل، مستحيل والله مستحيل. Okay. هيرو اشترينا هيرو. والله يا ابو وحش. هيرو اشترينا هيرو. خليه ي dodge ي dodge. ما لا لا صعبة صعبة فوق انا صارين. صعبة. اطلع لهم علي، اطلع لهم. ما اقدر. طلع راسك. لا. باع الحركة. سموا حركة بركة. سموا حركة بركة. Oh my. لا يا الله. لا يا الله. مستحيل. مستحيل. الله ربي. شباب نستحق like و share وكل شيء بالحياة. شكرا جزيلا. شنو الحازوقه جتني؟ What hell، شو اقوى حازوقه جتني بحياتي كلها. ده يصير؟ ده يصير؟ الو؟ لا. Oh shit. لا. Oh my God. شد.